Allô؟ OK. Donc, عسلامة ومرحبا بكم. Donc, aujourd'hui, on va commencer ensemble une nouvelle leçon intitulée Le choix d'investissement. Le choix d'investissement, c'est la suite d'une section qui s'appelle financement et investissement. Donc, financement investissement بدينا فيه الحصة اللي فاتت. نذكركم brièvement financement اش معناها، les investissements. Donc نبداو بال bilan fonctionnel باش ناخذوا عليه فكرة. Brièvement, le bilan fonctionnel, de quoi il s'agit؟ C'est un bilan, c'est un état financier composé de deux parties. هنا باش نحطو les possessions، هنا باش نحطو le financement. Donc عندي les emplois stables هما les possessions تاعي، donc عندي les actifs courants. والشيرة الأخرى باش تلقى عندك ressources stables، ومن هنا les passifs courants. OK. Donc عندنا les emplois stables, les actifs courants هما les possessions de l'entreprise. احنا اللي يهمنا تويكا في ال section تاعنا هما les emplois stables، اللي هما les investissements، الاستثمارات نتاعنا، باش نمولوهم ب les ressources stables اللي هما ال capital ولا l'emprunt. OK، donc هذا الدرس اللي فات. اليوم باش نعاودو نرجعو les emplois stables، les investissements هذوما، باش نشوفو comment choisir un investissement، كيفاش نختارو un projet. Donc هذا مش يلزمني باش نبدا بال notion d'investissement. اش معناها اصلا هي كلمه investissement؟ نمشيو l'activité 1 باش نفسروا فيها مع بعضنا اش معناها un investissement. قال l'entreprise Confat fabrique, commercialise des chaussures un peu partout en Tunisie. Le marché est porteur, mais aussi très concurrentiel. Sa part de marché ne dépasse pas 3%. Le gérant et ses collaborateurs étudient un projet. Donc, quand نقولوا un projet معناها un investissement, une acquisition، استثمار. كيفاش يتمثل؟ Une machine qui permet à l'entreprise de réaliser des gains de productivité. معناه باش يقوي لي في الانتاجيه نتاعي. Donc c'est un investissement de productivité, de croissance, de développement. معناها مثلا يكون ينتج في 1000 قطعه في العام، باش يولي ينتج في 2000 وفي 3000. Donc هنا معناها ثم augmentation d'activité suite à un investissement, ce qu'on appelle l'investissement de développement. قال quelle est la nature de l'investissement que compte réaliser Omfat؟ Donc c'est un investissement de type corporel, matériel ملموس، خاطر يتمثل في une machine. Quelle forme comptable permet de désigner l'opération d'acquisition؟ Donc, c'est une immobilisation. Donc, الفرق بين l'immobilisation ou l'investissement. كلمة investissement, c'est un terme économique, ou immobilisation, c'est un terme comptable. Donc, presque, c'est la même chose. Juste l'immobilisation, c'est de l'argent gelé. معناها ce sont des valeurs non liquides اللي موجودين في ال bilan من فوق بالكل. Donc, un investissement est à la fois pari et un risque pour l'entreprise. En effet, elle échange une dépense certaine contre l'espérance de recette. Expliquez. هذا يلزمني باش نفسر اش معناها كلمة investissement. يعني بعد تلقاو ال cours page. Donc فسرت لكم هذا c'est un investissement développement. قلت لكم l'investissement هنا au niveau comptable يتسمى immobilisation، وبالضبط c'est une immobilisation corporelle، معناها c'est de l'argent gelé sous forme corporelle, matérielle. Donc تو واش معناها un investissement؟ Investir, c'est engager un capital dans une opération dont on attend un profit futur. نحلوا السلم الزمني. Donc, وقت اللي نحطو في السلم الزمني شنو نلقاو؟ باش نلقاو à l'instant zéro, on va investir, donc dépenser cet investissement, cette dépense sur une période, ça va nous donner des profits futurs. واضح. Donc نعاود, donc investir, c'est à l'instant zéro, je vais dépenser, باش نحط فلوس في اللحظه صفر. هاك الفلوس هكوما على عام، عامين، 3، 4، 5 سنين, ils vont me donner des profits futurs. واضح. Donc investissement, c'est une dépense, هي هو مصروف باش تصرف في اللحظه صفر في انتظار مرابيح مستقبليه. Donc à l'instant zéro, on va investir. On va investir. Donc, هذا وقتاش؟ هذا في لحظة صفر. Un investissement I0. Cet investissement, il va me donner à la suite, بعد عام, il va me donner un profit. لكن مش نحكيو على un profit بعد عام، بعد عام مش يعطيني profit اخر, donc il va me donner des profits futurs. Donc العمليه هذه اش تسمى؟ تسمى استثمار. Donc نتعداو l'activité 2. L'activité 2 قال: en réalisant l'investissement, on pourra bénéficier d'une hausse du chiffre d'affaires. Cependant, cela occasionnera aussi des dépenses. قال à l'instant zéro انا مش نصرف، مش نعمل un projet، شنو مش يترتب عليه هذا؟ نشوفوا وقت اللي نعمل une dépense I0 à l'instant zéro, I0, donc cette dépense شنو مش تعطيني à la suite؟ مش تعطيني un chiffre d'affaires اللي هي c'est quelque chose de positif, et en plus de ça مش تعطيني زادة ومش نجر عليها زادة des dépenses. Des dépenses futures. ايش يتمثل les dépenses؟ يتمثلوا مثلا في matière première، مثلا في salaire payé, des fournitures, ainsi de suite. واضح. Donc هذوما c'est des dépenses. Chiffre d'affaires moins dépenses, ça va nous donner, c'est ce qu'on appelle la CAF. بعد نشوفوا ce qu'on appelle la capacité d'autofinancement. Donc, l'investissement augmentera le niveau d'activité de l'entreprise et par la suite le chiffre d'affaires. Donc, à la suite du chiffre d'affaires, je vais les dépenses, la main d'œuvre, les consommations des matières, ainsi de suite. Donc, ça va en pair, معناها زوز en parallèle. كيما l'investissement مش نجر عليه مداخيل، زاد مش نجر عليه مصاريف. Donc, un investissement, quand est-ce qu'il est rentable؟ Lorsque la dépense dépensée à l'instant zéro تكون أقل من les profits futurs. واضح. Donc وقتها نقولوا un projet est rentable. هذا باش يهزني l'activité 3، باش نشوفوا techniquement comment ça c'est, comment on calcule la rentabilité d'un projet. Donc, activité 3, je fais l'entreprise compte acquérir une machine XY au début de l'année 1 pour prévoir les revenus futurs générés par l'exploitation de cet investissement. قال باش نجمو نتبعوا les revenus futurs, c'est ce qu'on appelle les flux de trésorerie d'exploitation. Le responsable d'entreprise vous fournit les informations suivantes. كل شيء خلينا نفسر لكم مش معنى كلمة flux de trésorerie d'exploitation. معناها flux معناها عبارة فلوس، معناها مداخيل، entrée d'argent, des encaisses, des encaissements. Donc, les encaissements, je vais les prévoir. Je vais les années futures. Donc, le coût d'acquisition, فاش يتمثل؟ يتمثل في 450,000. Durée 4 ans, donc directement, هنا نجم نحسب l'amortissement 450,000 على 4. La machine est amortie sur système linéaire, linéaire معناها constant. معناها باش تعرف انت كل عام قداش ضايع من قيمتها باش تعمل 450 directement على 4. Donc, grâce à cet investissement, les ventes seraient supérieures de 280 000. على مو قلنا ال projet مش يجري des encaissements futurs، معناها ال chiffre d'affaires مش يزيد، يزيد بقداش؟ يزيد 280. هذا وقتاش؟ في العام الاول والعام الثاني، قال لك les deux premières années، وب 310 في العام الثالث و 340 في العام الرابع. Donc قال لك à part les chiffre d'affaires مش يزيد، قلنا زاد ثم des dépenses مش يزيدوا، نتاع matière première، نتاع main d'œuvre، هما قال لك يمثلوا 40% من ال chiffre d'affaires. كيما ال chiffre d'affaires مش يزيد، زاد dépenses مش تزيد، اما شنو؟ ب 40% مش chiffre d'affaires. باهي. Déterminer les flux de trésorerie en recopiant et complétant le tableau ci-dessous. Donc, باش نعمروا التابلو هذايا. نقراو التابلو هذا، نشوفوا شنو حكايته. اش قلنا؟ قلنا ال projet بتاعنا على 4 سنوات، هو عام، اثنين، ثلاثة، أربعة. كل عام مش يدر عليها des encaissements futurs, ce qu'on appelle des flux de net de trésorerie d'exploitation générés par l'investissement, ce qu'on appelle les CAF. Donc, les CAF, c'est quoi? C'est la capacité d'autofinancement. C'est l'excédent de liquidité généré par l'activité d'exploitation de l'entreprise. هو فائض السيولة اللي تدر نشاط المؤسسة. واضح؟ به. يقول قايل شبينا ما نحطوش les résultats، مش ما نحطوش ال profit نتاع l'entreprise. احنا هنا au niveau financier، المؤشر اللي مش نعتمدوه هو ال CAF، ماهوش ال résultat. علاش؟ خاطر ال résultat, il est comptable. قلت لكم مره اخرى، وقت نقولوا RT, le résultat de l'exercice, c'est un résultat comptable، هي نتيجه حسابيه. النتيجه حسابيه ما نعتمدوهاش في ال calcul financier. في ال calcul financier نعتمدوا على ال CAF، اللي هي شنو هي ال CAF؟ نعطيكم ال formule نتاعها juste نذكركم بها. ال CAF La CAF, c'est la capacité d'autofinancement, c'est les encaissements moins les décaissements. Donc, les encaissements, المداخيل, et les décaissements. Les encaissements يتمثلوا généralement في ال chiffre d'affaires, hein. و les décaissements, كما قلت لكم، tout ce qui est matière première, salaire, كل ما هو dépenses، مصاريف. Hein. Donc, هذوما les dépenses, les décaissements. وقت نعمل المداخيل الا les dépenses، معناها المصاريف اللي هما خروج الفلوس، نلقاو la CAF. Sauf que احنا هنا ال CAF ما نجموش نحسبوها ب les encaissements, les décaissements. علاش؟ خاطر عندك l'impôt اللي هو ماهوش محسوب، donc لازم نتعداو directement بال résultat. OK، donc هنا كيفاش باش يعملوا؟ ثبتوا مع بعضنا. نتعدى بال chiffre d'affaires اللي هو augmentation de chiffre d'affaires، باش ينحي منه les dépenses, les charges، باش يطلع résultat باش ينجم يحسب l'impôt. OK، فهمتوا الفكره؟ Donc علاش؟ خاطر هو l'impôt يتحسب على ال résultat، donc automatiquement مش يبدا بال résultat، مش يتعدى directement بال CAF. Donc كيفاش يعمل؟ باش يعمل produit moins charges. Donc نذكركم في ال formule نتاع ال résultat. Donc عندنا ال résultat, c'est produit moins charges, moins les charges. معناه جماعة ال compte 7 إلى جماعة ال compte 6. Donc جماعة ال compte 7 اللي هما les produits، المداخيل مهما كان صفتهم، و les charges اللي هما الأتعاب، اللي هما الخسائر. معناها كل ما فيهم الخسائر اللي تتمثل في خروج الفلوس كيما les dépenses نتاع ال matière première نتاع ال salaire، وما فيهم حتى l'amortissement اللي هو c'est une perte, c'est une charge، لكن في حد ذاته ما يمثلش dépense، ما يمثلش مصاريف. Donc résultat هو c'est le résultat comptable. Donc les produits نتاعنا هما كيما قلت لكم هنا، كيما تشوفوا، هما chiffre d'affaires كيفاش يزيد بتاع 280، و les charges هما شنو؟ هما les dépenses اللي هما المصاريف، وزيد عليهم زاد ال pertes sur machines، معناها الخسائر المرتبطه بال machines، اللي هما خسائر اتعاب تتحسب في ال résultat، تنقص من ال résultat، لكن ما تمثلش dépenses، ما تمثلش مصاريف. Donc يعني تلاحظوش هنا كلمه charges، اتعاب، اشمل بياسر من كلمه dépenses. ال charges تشمل كل شيء من الخسائر الكل، ما فيها الماديه والغير ما ماديه. Donc تعمل produit moins charges، هذوما زوز باش تلقاو résultat. ال résultat شنو باش نعملوا؟ باش نحي منه l'impôt، نعمل هنا تحط لي 30%، تصلحوها انتم 25%، تبدل حتى في الباك باش تلقاو 25% من l'impôt، ها باش نلقاو ال résultat net d'impôt، معناها résultat بعد ما نحي l'impôt. باهي، donc كيفاش نجم نتعدى من résultat لل CAF؟ نعطيكم ال formule standard تعرفوها. قلت لكم ال formule الاولانيه هذه نتاع ال CAF، هذه مش نستعملوها، باش نستعملوا ال formule الثانيه اللي هي اللي تخرج من ال résultat, c'est la formule ajustée. Donc نعملو CAF est égal au résultat. Plus charge non décaissable moins produit non encaissable. Donc اللي تبعنا الحصه اللي فاتت يعرف شنو حكايه هذه ال charges produits non encaissables. في الوضعيه نتاعنا هنا نتاع l'exercice هذا، les produits non encaissables ما عنديش plus-value sur cession ولا résultat de cession. Donc هذه خلصنا. اش تبقى؟ Charges non décaissables. L'exercice هذا، la seule charge non décaissable هي l'amortissement، معناه charge الاتعاب، الخسائر اللي ما تمثلش في خروج الفلوس الوحيدين هنا هما l'amortissement. Donc il suffit باش نزيدك ال résultat، زيدوا l'amortissement تاع ال machine باش نلقاو ال CAF. Donc هذه ال formule اللي مش نعتمدوها، هي résultat plus amortissement. نجيو لهنا، باش عمل، donc il suffit ال résultat هذه اللي باش نلقاو باش نزيدوه l'amortissement اللي نقصناه من الاول، نعاود نرجعوه في الاخر باش نلقاو la CAF. Donc كان تلاحظوا شي، ال liquidité générée par l'exploitation، السيوله اللي افرزها المشروع، مش تكون اكبر بياسر من ال résultat. علاش؟ خاطر ال résultat اللي comptable، هذه نتيجه حسابيه juste موجوده في ال bilan، لكن هذه النتيجه الماليه، معناها قداش عنده فلوس حقيقه. OK، donc هذه اللي مش نعتمدوها واللي ال financier يعتمدها. نعاود نلخص في الاخر. Donc بالنسبه لل financier، اللي يهمه هو ال CAF، c'est pas le résultat. ال résultat، فهمتني، اللي comptable، ها، donc كي juste نتيجه حسابيه يحسب بها l'impôt، اللي يهمنا هو la CAF. Donc نمشيو l'exercice نتاعنا، خلينا نطبقوه مع بعض. Donc هو قال كيف on va le compléter, hein. Donc, c'est le tableau de détermination des flux. كيفاش باش نخدموا هذا؟ باهي، نبداو بالعام. Donc اش قال لنا هنا في l'énoncé؟ نرجعو مع بعض l'énoncé نتاع l'activité 3. اش قال؟ قال لك le coût de la machine 450 000 dinars. Donc, durée de vie est estimée à 4 ans, donc على 4 سنوات. Grâce à cet investissement, les ventes, معناها يقصد les chiffres d'affaires, seraient supérieurs à 280 les deux premières années. بعد العام الثالث 310 والعام الرابع 340. Donc نجيو لهنا نحطوا 280 نتاع العام الاول، هذا ال chiffre باش يزيد العام الاول، هذا ال chiffre d'affaires باش يزيد العام الثاني. Donc من بعد عندنا 310، بعد عندنا 340، هذا نتاع العام الرابع. هذا ce sont les encaissements. Les dépenses d'exploitation اللي هما المصاريف نتاع ال matière première وتاع ال fourniture. كيفاش باش نعمل؟ باش نعمل 280 في 40%. Donc 280 في 40% تلقاهم 112. واضح، 112 هذه هي عملنا 280 في 0.4، donc باش حسبنا ال 112. Dotation aux amortissements، تاع تمشي القيمه تاع l'investissement اللي هو 300، اللي هو 450 دينار. تاخذ 450 دينار وتقسمه على 4، نقسموه على 4 تعطينا 112 دينار و 500. OK، تعطي 112 500 على 4 سنوات، خاطر ما يتبدلش l'amortissement، كل عام. التجهيز نتاعنا مش يضيع من قيمته 112500. Donc هنا نفس الشيء عندنا 112. هنا باش نعمل 310 في 04 كيف تلقى 124. باش تعمل 340 في 04 باش تلقى 136. Donc إذا نحي ال dépenses من chiffre d'affaires ونحي فهمتني ولا dotation amortissement زاد، يعني هما les deux charges هذوما نحيهم من chiffre d'affaires. Le résultat avant impôt اللي هو 55,500. L'impôt كيفاش باش نحسبو؟ قلت لك l'impôt 25%، باش تحسبو 25% 25% من ال résultat. باش نعمل 55,500 في 0.25 باش تلقى 13,875. 875. باهي نفس الشيء هذا نخدموه. Donc هنا تحسب ال résultat نتاعك تلقى كيف كيف 55,500. هنا زاد فهمتني ولا 77,500. كيف كيف باش تعمل 25% من ال résultat باش تلقى 13,875. يعني 29% من 73,500 باش تلقى 18,175. ال résultat net donc l'impôt، donc باش نعمل résultat الا l'impôt باش نطرحو باش تلقاو ال résultat net تعطيك 41,625. OK donc ال 41,625 هذايا نعاودو نزيدوه dotation amortissement اللي أسخنا كلينا بالأول باش نلقاو la CAF اللي هي 154 125. نفس الشيء نكملوه لهنا. هنا dotation تتزاد باش تلقى la CAF. واضح؟ Donc كيما هنا donc نعاود نذكركم في ال formule. Donc la CAF c'est quoi؟ C'est le résultat plus dotation amortissement. هنا في الاربع سنوات باش نلقاو les quatre CAF نتاعنا اللي هما donc هذوما les quatre CAF. معناها العام الاولاني الاستثمار نتاعنا مش يعطينا liquidité sur فلوس حب 154,000. العام الثاني مش يعطينا زاد كيف كيف 154,000. العام الثالث مش يعطيني 167,000. العام الرابع مش يعطيني 181,000. هذو c'est la CAF، c'est la liquidité générée à la suite de l'investissement، السيولة التي افرزها المشروع. واضح؟ ردوا بالكم تحطوا ال résultat. Non، انا اللي يهمني هو la CAF، liquidité سيولة. فسرت لكم قبيل الفرق ما بين ال résultat اللي هو juste قيمة حسابيه نحسبوا عليها l'impôt تم ال comptable، وما بين la CAF اللي هي قيمة ماليه، معناها فلوس بالحق، فلوس حق. تويك نمشيو للسؤال اللي من بعد. السؤال donc قال لك pourquoi y a-t-il quatre colonnes؟ Parce que le projet il est étalé sur 4 années على 4 سنوات. L'investissement permettra une augmentation du chiffre d'affaires, mais cette augmentation entraînera de nouveaux coûts, bien sûr. Donc l'investissement كيما زادنا في chiffre d'affaires باش يزيد زاد في les dépenses. قال لك les dotations aux amortissements représentent un coût. Bien sûr, représente un coût. هاك علاش نحيناهم من chiffre d'affaires، la dotation aux amortissements تاعها. Mais chiffre d'affaires, ما نحسبوهم في résultat. Quelle est l'utilité du calcul du résultat d'exploitation؟ C'est pour calculer l'impôt. ما نجمش نحسب l'impôt الا ما نحسب ال résultat. هاك علاه ما نجمش نحسب ال CAF طول. واضح؟ بديت بال résultat، حسبت l'impôt، نحيته، زدت l'amortissement، نلقى ال CAF. ال CAF ما نجمش نحسبها طول، ما نجمش نعمل encaissement moins décaissement. علاش؟ خاطر فما بينات les décaissements عندي l'impôt اللي هو c'est un décaissement اللي تتحسب على ال résultat. Que faut-il déduire du chiffre d'affaires؟ On va déduire tout ce qui est dépenses et dotation amortissement. Le résultat net représente-t-il vraiment les ressources ou les flux؟ Non. Les flux نتاعنا هما les CAF. ال CAF هما اللي نعتمدوهم، ما نعتمدوش على ال résultat. Donc ال résultat لازم نزيدوا l'amortissement باش ال CAF. بعد في الاخر ايش قال لك؟ قال لك additionner les flux. Donc تجمع لي les CAF الكل et vous allez comparer avec l'investissement. هنا جمعتهم لكم. ال somme des CAF كان تجمعوهم الاربعه مش تلقاهم 657، مش تلقاهم اكبر من ال investissement اللي هو 405، اكبر من ال investissement اللي هو 450. Donc هذوما الاربعه نجمعوهم، ال CAF 1 وال CAF 2 و 3 و 4، les 4 CAF تاع ال4 سنوات هذوما الكل تجمعهم تلقاهم 657، تلقاهم اكبر من ال investissement اللي عملناه من الاول. Donc الفلوس اللي مش ندخلوهم في ال4 سنوات 600 اكبر من ال 450 اللي صرفناهم في اللحظه الصفر. قال لك نجموش نقولوا ال projet non rentable. Non, on peut pas conclure. علاش؟ معناها ما تنجمش تجزم هنا. Les montants ne sont pas actualisés, ramenés à une même date. نفسر لكم. Donc احنا هنا les CAF نتاعنا الاربعه هذوما، هذه موجوده في العام الاول، وهذه موجوده في العام الثاني، وهذه في العام الثالث، وهذه في العام الرابع. انا عندي اربع مبالغ متفرقه في الزمن. ما نجمش مبالغ متفرقه في الزمن نقارنوهم بال 450 اللي هي موجوده في اللحظه الصفر. واضح؟ علاش؟ لخاطر الفلوس معناها au niveau financier, l'argent معناها elle se capitalise avec le temps. معناها الفلوس تنمو بالزمن. انت juste الفلوس تحطهم في ال compte épargne يكبروا يزيدوا بال intérêt. واضح؟ Donc انت ما تنجمش تقارن في الدينار نتاع اليوم بدينار نتاع غدوه، خاطر juste يقعد في ال compte épargne تو يكبر بطبيعته، ترجع بعد عام تلقاه دينار و200. واضح؟ Donc هنا شنو لازم نعملوهم من الاربع مبالغ هذوما؟ يجب تحيينهم، il faut les actualiser. معناها الاربع مبالغ المتفرقه في الزمن هذوما لازمنا نرجعوهم للحظه صفر. واضح؟ ايش معنى نرجعوهم للحظه الصفر؟ كان تاخذوا الكتاب نتاعكم في اللي من بعد، l'activité 4، حطينا l'axe de temps. اش l'axe de temps؟ هنا عندي ال CAF 1 placé في العام الاول، ال CAF 2 placé في العام الثاني، وال CAF 3 وال CAF 4. وهنا عندي ال I zéro، معناها هنا عندي الاستثمار. انا شنو باش نعمل لهم les CAF ال quatre هذوما نتاعي؟ هذوما الكل مش نرجعهم للحظه صفر بالكعبه بالكعبه. باهي، شنو هي ال formule اللي ترجع لي مبلغ ترجعه للحظه صفر؟ معناها توخر بينا في الزمن. هذه تسمى l'actualisation. عندي fiche تو المره الجايه نصبها لكم في ال Drive ليه باش تاخذ عليها فكره. Donc عندي هذه fiche فيها les formules الكل، نمشيو les formules financières. انا هنا حاولت لخصتهم الكل les formules تاع gestion financière. Ce qu'il faut savoir, donc هذه les formules اللي كنت نحكي لكم عليها. Donc la CAF تنجم تحسبها بزوج طرق، يا اما encaissement moins décaissement ولا résultat plus amortissement. هذه ال formule اللي استعملتها. انا اللي يهمني هما هنا ال calcul financier. اش عندك بال calcul financier؟ عندك les opérations، يا اما تعمل capitalisation. اش معنى capitalisation؟ عندك مبلغ موجود في اللحظه صفر تحب تقدم به في الزمن، هذه لازمك تستعمل تابلو 1. توك عندك مبلغ موجود في الزمن وتحب ترجعه للحظه الصفر، donc تضربه في التابلو 2، voilà. Donc نضربوه، ناخذ المبلغ نتاعنا نضربوه في التابل 2، يرجع بينا في الزمن. هذه عمليه تحيين، ce qu'on appelle l'actualisation. هذا الشيء اللي مش نقوموا به، باش ناخذوا les CAF نتاعنا اللي هما متفرقين في الزمن، مش نرجع بهم بالكعبه بالكعبه للحظه صفر، معناها مش نضربهم في التابلو 2. نرجعوا لهنا كما تشوفوا في l'activité 4. Donc باش ناخذوا المبالغ نتاعنا باش نضربوهم في التابلو اللي هي ال forme نتاعها MC à la puissance moins n. Donc الاولاد اللي عندهم التابل 2 يجموا ياخذوها. Donc تاخذوا هنا التابل 2 تاعكم، تاخذ ال ligne الاولاني avec un taux d'actualisation باش نستعملو 10%. هنا نشوفوه، قال لنا باش نستعملوا ال taux d'actualisation 10%، معناها عمليه التحيين باش تكون بال taux 10%، معناها باش نرجعوا بالزمن avec un taux de 10%. Donc هنا ناخذوا ال CAF نتاعنا الاولانيه اللي هي 154 ونضربوا 154 125 ونضربوها في 1 plus i، معناها 1 plus 0 1 اللي هو 10% à la puissance moins 1، خاطر هذه مش نوخر بها بعام اكثر، واضح؟ المبلغ هذا يوخر بعام، مش يمشي لحظه بعام. ريتو هذه مش لازم تعملها بال calcul، c'est juste باش تمشي انت للتابل 2 تو تلقاها حاضره، هي تلقاها 0.909 Donc اللي باش يسال على التابل 2 يقول مسيو شنو حكايتها؟ هذه هي التابل 2 الاولاد، تلقاوها حتى في الباك يعطيوها لكم حاضره باش معناها imprimée، فهمت عليا؟ يعطيك la table كي خدمنا بها في الدرس الاولاني، واضح؟ Donc تضرب انت 154 في ال coefficient نتاعها نتاع التابل 2 باش تلقى 140 113. Donc انا ال 154 هذه موجوده في العام الاول، في اللحظه الصفر قداش تسوى؟ تسوى 140. والعمليه هذه باش نقومها avec les 4 CAF، باش ناخذ les 4 CAF نتاع ال CAF الاولى والثانيه والثالثه نتاع العام الثالث نتاع العام الرابع، كلهم باش نضربهم في التابلو 2 les coefficients. Juste باش نفكر على التابله، نرجعوا للكتاب هنا نذكركم فيها حكايه التابل. شفناها في الحصة اللي فاتت. Donc هاو من les tables، هذا extrait de table، حتى في الباك يجيبوا لكم بالطريقة هذه نتاع 10%. لكن شنو باش تعمل هنا؟ عندك ال taux 10%، باش ناخذ تابل 2 هو هذه ال forme تاعها 1 plus i puissance moins n، ناخذ هذه باش نضربوها في ال CAF 1 نتاع ال CAF تاع العام الاول، وهذه باش نضربوها في ال CAF نتاع العام الثاني، وهذه باش نضربوها في ال CAF نتاع العام الثالث، وهذه في ال CAF نتاع العام الرابع. Donc هذوما الاربعه باش نستعملوهم، OK، تاع الاربع سنوات الاولانيين، OK. نرجعوا لهنا وشنو اللي عملنا احنا؟ ضربنا نتاع العام الاول في ال coefficient تاع العام الاول، وهذه ال coefficient تاع العام الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع. Donc لقينا les 4 CAF actualisés، معناها les 4 CAF اللي متفرقين في الزمان كلهم رجعوا اللحظه الصفر. اش تبقى انا؟ اش تبقى تو تشوفوا projet rentable والا لا؟ باش نجمعوهم les 4 CAF actualisés، les 4 CAF اللي وقع التحيين نتاعهم، les valeurs actuelles نتاعهم الاربعه، نجمعوهم هذه مع هذه مع هذه، les 4 CAF actualisés، ونحي منهم ال i zéro. Donc باش تلقاهم 505 الى 450، تلقاه 55,000. Donc le projet est rentable. علاش؟ لخاطر la VAN elle est supérieure à zéro. Donc projet il est Il est rentable. Ok, donc c'est l'activité 4. On peut retenir la formule de la CAF. Donc c'est la somme des CAF actualisées moins le I0. Donc تنجموا تمشيو للكتاب نتاعكم صفحة 251 باش تلقاو ال formule. Donc, هذه ال formule نتاعنا. Donc, la VAN, c'est la valeur actuelle nette. Elle doit être positive. هي c'est la somme des flux nets actualisés. معناها ناخذ les CAF نتاعي، les flux nets معناها les CAF، نضربهم في ال table 2. بعد نجمعهم الكل ونحي منهم ال I zéro. واضح؟ Donc ال partie هذه نتاع ال manuel ديما نحاولوا، déjà عندكم application exemple chiffré، امور واضحه، تنجموا من بعد تطبقوا وتشوفوها. تزيدوا تخدموا به وتفهموا به ايش معناها notion de VAN. تويكا نمشيو l'activité 5 صفحة 249. في l'activité 5 l'objectif نتاع l'investisseur يشانج. اش معناها؟ احنا في l'activité 3 et 4 شفنا ال projet rentable ou non rentable selon le critère de la VAN، معناها selon la valeur actuelle nette. معناها حابين نشوفوا في l'activité 3 و 4 على 4 سنوات الفلوس اللي مش يفرزهم المشروع نتاعنا مش يكونوا اكبر والا لا من ال 450 دينار اللي صرفناهم. هذا مقياس بس نبي تو نشوفوا مقياس جديد اللي هو مقياس الزمن، اللي هو ce qu'on appelle la durée de récupération، المده اللي مش تسترجع فيها المشروع نتاعك قداش. في l'activité 5 قال لك investissement de 450, c'est vraiment une somme importante, mais quand vais-je la récupérer؟ معناها قداش باش نقعد مده باش نسترجعها. اش قال هنا عبد الكريم؟ Un délai de récupération de 3 ans، 3 سنوات، est trop risqué. ماذا بيه يرجع فلوسه في اقل من 3 سنوات، معناها واجب يكون ال projet rentable، لكن تقعد 4 5 سنين باش ترجع له فلوسه. هو يحب يرجعه في اقل من 3 سنوات. هيك علاش هنا يحب يشوف في قداش من عام باش يرجع فلوسه. Donc, quel est le souci de M. Abdelkrim? Donc, son souci, son problème. Son problème, c'est le délai de récupération. هي مدة استرجاع الاستثمار، ال 450 دينار قداش باش نقعدوا مدة باش نسترجعوهم. Donc, comment peut-il récupérer le coût de l'investissement؟ احنا كيفاش نسترجعوه؟ نسترجعوه حسب les flux، حسب les encaissements، حسب les CAF. كما تشوفوا هنا المشروع بتاعنا في العام الاولاني جاب لنا CAF قيمتها 75، في العام الثاني CAF قيمتها 75، في العام الثالث CAF معناها liquidité، السيوله قيمتها 81, ainsi de suite. Donc انت ماذا بيك السيوله هذه اللي افرزها المشروع في كل عام، وقت اللي تجمعها في اقل مده ممكنه نوصلوا ل 450. Donc كيفاش باش نعملوا؟ Donc اول حاجه لازم تعمل تابلو هذايا نتاع ال cumul des flux nets de trésorerie. باش نبداو متفقين عليه، ما نسميهاش كلمه CAF، هنا نسميها flux. هي كلمه flux اشمل من كلمه CAF. ال CAF متعلقه كان بال exploitation، بالشراء وبالبيع، واضح، وبالانتاج. لكن كلمه flux كل ما هو مداخيل فلوس، ما فيها les cessions sur investissement. اش معناها؟ كان تلاحظوش انتم في العام الاخراني هنا في العام الخامس ال projet مو معناها وصل لي totalement amorti وفى ال projet. Donc هو مش يمشي يبيع ال investissement، الفلوس اللي باش يريكوبيريها باش يعاود يزيدها مع المداخيل السنويه نتاع ال projet. انا في العام الاخراني à part ثم مداخيل جايه من ال projet ومن نشاط المؤسسه، جايه مداخيل متاتيه من التفريط في التجهيز، معناه ce qu'on appelle la valeur résiduelle. هيك عليه في العام الاخراني كان تلاحظوش les flux، المداخيل اكبر. خاطر علاش؟ خاطر متكونين من زوج حاجات، متكونين. من l'exploitation، من l'achat، من ال vente، من المشروع plutôt، وزاد جات partie اخرى زاد من ال valeur résiduelle، من قيمة المشروع بعد التفريط فيه. هو معناها في اخر العام الخامس باش يبيعوا المشروع، باش يجيب له زاد التفتوفه، الفلوس هكوما باش يزيدوا مع المداخيل نتاعو. Donc شنو باش نعملوا؟ اول حاجة on va faire le cumul des flux. اش معنى ال cumul des flux؟ معناها نتاعكم نتعاملوا لان احنا مو قداش دخلنا فلوس، 75 ولا. العام الثاني زاد كيف كيف، معناها ثم encaissement de 75000 كان باش يتزاد على العام الاول. Donc au bout de 2 années d'exploitation، بعد عامين من النشاط، باش يكون الكل في الكل مجموع المداخيل، ال somme des flux c'est 151، معناها الكل في الكل باش تدخل الكاسه flux net pur، دخلوا الكاسه 151. بعد 5 سنوات من النشاط باش يلقى روحه الكل في الكل وصل ل 491. احنا l'objectif تاعنا c'est quoi؟ انه نوصلوا ل 450، ما حاجتيش بال 491. طب قداش من عام؟ عام ما يكفيش، ما يكفيش. باش يخدم عام باش يصور صار 75 كهو، كان يخدم عامين 151، 3 سنين في 33، حتى 4 سنين ما تكفيش. Donc باش يخدم 4 سنين et quelques، 4 سنين وشويه. كيفاش باش نحسبوها ال délai de récupération؟ باهي. Donc DRC، délai récupération، معناها مدة استرجاع الاستثمار. DRC. كيفاش باش تحسب؟ Donc باش ناخذوا اكل ال 4 plus. علاش حطيت 4؟ لخاطر قلنا احنا قلنا مش يخدم 4 سنوات باش يوصل 315 وشوي. هاك شوي كيفاش باش تحسب تو؟ باش تاخذ، احنا نحبوا نوصلوا لل I zéro اللي هو l'investissement، نوصلوا له اللي هو قيمته 450 ألف. باش تعمل 450 ألف إلا 315 هذه و 300. تقول قايل علاش نعمل في 450 إلا 315؟ هذه باش تشوف قداش الطرف اللي مش تزيدوا على قداش الطرف اللي مش تزيدوا على 315 باش توصل ل 450 في العام الخامس، خاطر العام الخامس كان نكملوا الكل نوصل ل 491، وانا ما حاجتيش بال 491، حاجتي بال 450. Donc juste باش تزيد طرف، هاك حسبته الطرف هكا، تبقى الطرف هكا حاجتي بيه تويكا en proportion، معناها بجزء. Donc باش نقسموا على قداش؟ على الخدمة نتاع عام كامل. انا اذا نخدم عام كامل نتصور 176 و550. Donc le sous-ensemble هذا كان نقسموا على l'ensemble باش نلقى un pourcentage. باهي، sauf que انا ما حاجتيش بال pourcentage، حاجتي en nombre de mois. Donc هاك الكل باش نضربوا في 12. Donc هذا يعطيني nombre de mois que je vais rajouter aux 4 ans. Donc délai de récupération باش تلقى 4 ans. Donc باش تعمل 450 ل 315 و 300 على 176 500 في 360 والا في 12 كيف كيف. كان تعمل 360 طلع لك nombre de jours، كان تعمل في 12 طلع لك nombre de mois، باش تعطيك 4 ans 9 mois virgule. Vous retenez les 9 mois، تحط 9 mois، من بعد تاخذ zéro ال virgule هكايا كله تضربه في 30 تويكا باش يعطيك 4.66. Donc نتذكر les 5 jours. Donc pour récupérer يلزمني نخدم 4 سنوات 9 اشهر و5 ايام، donc اللي هو مش يفوت 3 سنوات. Donc هنا l'investissement il est risqué، معناه مخطر. ينجم يكون rentable, non, reste risqué. معناها لازمك تخدم اكثر من 3 سنوات، ها خاطر 3 سنوات يجيبوا لك 233. لازم تخدم 4 سنوات و9 شهور وتدخل في العام الخامس، واضح؟ باش تنجم ترجع اكل ال 450 نتاعك، واضح؟ Donc هنا ال délai de récupération, il est supérieur à 4 ans, supérieur à 3 ans, نقولوا l'investissement est risqué. Donc هنا on retient deux critères. Donc زوز مؤشرات، المؤشر الاولاني هو ال VAN اللي نشوفوا به projet rentable ولا لا، والمؤشر الثاني اللي هو نشوفوا به degré de risque، معناها قداش يقعد l'investissement باش يرجع حق. ماذا بينا يقعد في اقل مده ممكنه. Donc, تو باش نمشيو une activité de synthèse هي l'activité 6. نخلي لكم juste درايز داك 3 minutes تقراو ال projet 1، ال projet 2، تاخذوا عليه فكره، من بعد تقراو l'énoncé صفحه 249، بعد تو نبداو نعمروا التابلو صفحه 250. Donc je reviens après juste 3 minutes. Le temps اللي انتم تقراو فيه l'énoncé. Bien. Donc, on revient à notre activité 6. Bien. Donc, dans l'activité قلنا 3 et 4 عطانا un seul projet، حبينا نشوفوه rentable ولا لا. Donc باش نشوفوا في l'activité 6 نتاعنا، باش نشوفوا le projet 1 et 2, on va étudier la rentabilité de chacun ونشوفوا انه les plus rentable، ال VAN نتاعو اكبر. به. Donc قال لك هنا on va Exercice 1, pour chaque projet, quelle sera la dépense d'investissement occasionnée؟ هنا كان قريتو بالكدا l'énoncé، قال لك projet 1، نخرجوا المعطيات تاع النص. Donc, on a projet 1, projet 2. Projet 1 فيه coût d'acquisition, ça veut dire valeur d'origine 560. الآخر فيه valeur d'origine 580. هذا durée de vie 4, هذا durée de vie 5. Donc هذا تعمل 560 على 4 وهذا تعمل 580 على 5 باش نطلع l'amortissement. هنا عندنا 350 chaque année. Donc على 4 سنوات باش تلقى chiffre d'affaires 450. لا، donc الاخر قال 380 العامين الاولانيين و400 العامين الثالثين والرابعين. به، donc كيف كيف هنا عطاك les charges supplémentaires، هنا 40% تاع les dépenses والاخرين 5 في ال projet 2 45%. Donc تعديو نعمروه احنا الطابلو نتاعنا. Donc كيما تشوف هنا في ال projet 1 قال لك années de 1 à 4، معناها il suffit باش خرج CAF برك. هي ال CAF كي elle est étalée sur 4 ans، كي مش من بعد نستعملها 4 سنوات، donc مش لازم نقعد نعمل في 4 colonnes. بالنسبه لل projet 1 OK، colonne برك تكفي. في projet 2 لا، deux colonnes تكفي. علاش؟ خاطر ال colonne هذه مش نخدموا بها العام الاول والثاني، وال colonne هذه مش نخدموا بها العام الثالث والرابع. نرجعوا لل projet 1. Donc augmentation du chiffre d'affaires قلنا 350، ال dépenses هذه 40% من 350. ال 140 كيفاش لقيناها؟ هذه قلنا في 140 خذينا ال 560 على 4. على 440. Donc هذه dépenses supplémentaires, dotation aux amortissements, plutôt هذه dotation aux amortissements, résultat. Donc تعمل هذه l'augmentation de chiffre d'affaires moins dépenses moins dotation، تلقى ال résultat. Donc ال résultat اللي نلقاوه هنا، ها تويكا باش نحيو منه l'impôt، باش نحي منه l'impôt باش تلقى résultat net d'impôt اللي هو 52. كما قلنا ال CAF هي شنو؟ هي نفس الخط، ال CAF هي c'est le résultat plus ال dotation plus l'amortissement اللي نحيناه من الاول، عاود رجعنا هنا. Donc la CAF c'est 52 مع 140، 192. plutôt ال CAF هذه c'est la CAF de 4 années، تاع 4 سنوات متتاليين. Donc l'investissement هو بتاع 560، العام الاولاني مش عاطيني 192، العام الثاني كيف كيف 192، العام الثالث، العام الرابع 192. Projet 2 كيف كيف 180 هنا باش طلعت هذوما في ال 171، هذه لقيتها عملت 380 في 45 خاطر في 45%، ها باش قينا 171. OK، donc هنا كيف كيف 40، 400 في 0.45 باش تلقى ال 180 و 180. Dotation amortissement 116 كيفاش لقيناه هنا؟ Coût d'acquisition تاع ال projet 2 580 على 5 باش تلقى 116. هنا ما يتبدلش، dotation amortissement كيف كيف على 4 سنوات 116. Donc العام الاول والثاني 116، العام الثالث والرابع 116. Donc ال résultat باش تعمل chiffre d'affaires moins les charges معناها d'exploitation moins dotation amortissement، تلقى résultat. تنحي l'impôt تلقى résultat net، تزيد l'amortissement اللي نحيناه تلقى la CAF. تبقى كيفاش باش نطبقوا la vanne هنا؟ ال vanne 1 معناها تاع ال projet الاولاني، باش تاخذ كيف كيف 192 و 500 في ال table 2 avec un taux d'actualisation هنا تاعنا de 10%. كيف كيف كي تلقى في ال petit 4 صفحه 250 10%. Donc باش تضربها في ال coefficient كيما تشوفوا، 192 500 في ال coefficient، 192 500 في ال coefficient، هذه نتاع العام الاول، هذه نتاع العام الثاني. 192 و 500 نتاع العام الثالث كيف كيف ال coefficient تاعها، وتاع العام الرابع في ال coefficient تاعها moins le I zéro ال 560. Donc باش تلقى 610 ولا 560 تلقى 50. Donc هنا la VAN 1, elle est supérieure à 0, projet rentable. لكن تبقى باش نشوفوا ال projet 2 يمكن il est plus rentable. هاو نثبتوا فيه هنا. لكن قبل هنا باش نعطيكم méthode اخرى باش تحسب ال VAN نتاع ال projet 1. شنو هي اللي يميز ال projet 1؟ يميز ال projet 1 اللي ال CAF constante، معناه نفس ال CAF هذه 292 و500 étalée على 4 سنوات. Donc هناك مادام عندي la CAF constante نجم نستعمل la table 4. نفسر شنو حكايه table 4 هنا ومشى. Donc شنو هي ال table 4 هي؟ قال لك يبقى عندك des A constantes، معناها عندك des annuités constantes، عندك هناك des CAF constantes، عام الاول والثاني والثالث والرابع والخامس كل constantes. باش نجمعهم الكل ونرجعهم للحظه الصفر نضربهم في ال table 4. Donc il suffit ان 192 500 نضربها في ال table 4، automatiquement باش نلقى le V zéro، معناها المبلغ نتاعي في اللحظه الصفر. V zéro هو ال somme نتاعهم الكل محينين راجعين للحظه الصفر. هذا ايش عملت هنا؟ خذيت ال 192 500 وضربتها في ال table 4، من بعد نحيت منها ال 560، donc لقيت la VAN نتاعي 1 كيما هيك. Donc يا اما هنا ايش عملت هنا؟ رجعتهم بال table 2 بالكعبه بالكعبه، والا كلهم مع بعضهم نستعمل بال table 4، يرجعوا الكل مع بعضهم في ال table 4. Donc table 4 تاخذوا فكره، تنجموا تلقاوها صفحه 234. هذه ال table 4. Donc هذه table 1، 2، 3 وهذه 4، وهذه حاجتي بها taux 10%. باش ناخذ ال ligne 4، هاو ligne 4 نلقى 300 3.169، هذا اللي حاجتي به، هذا ال coefficient. Table 4، تحفظوا ال forme نتاعها، la table 4، ال taux 10%، ال ligne 4 اللي خاطر عندي 4 CAF. Donc هذايا مش تضربوا في 192 و 500. Donc ضربناه في 192 و 500، somme des CAF actualisée كي تحي ال I zéro تلقى la VAN 1. هذه نجمو نستعملوها هنا وقت تبدا ال CAF constante 192 500 كيما هنا على 4 سنوات متساويه هي بيدها. تويكا في ال projet 2 ما نجموش نعملوها الحكايه هذه. علاش؟ خاطر في ال projet 2 ال CAF نتاعنا كما تشوفوا constante في العام الاول والثاني قد قد، لكن تتبدل في العام الثالث والرابع. Donc اش معناها؟ معناها انا المشروع نتاعي اللي مش نصرف عليه 580 في اللحظه الصفر، شنو مش يعطيني؟ العام الاولاني مش يعطينا 185 750. طيب في العام الثاني 185 750، في العام الثالث مش يعطينا 194، في العام الرابع مش يعطينا 194. Donc obligé هنا ما نجموش نجمعو الكل ونضربوه في ال table 4. Donc automatiquement كيفاش باش نعملو؟ باش نعملو بال table 2. Donc هذه باش تضرب في ال table 2، وهذه كيف كيف في ال table 2، وهذه في ال table 2، وهذه في ال table 2، باش كلهم نرجعهم للحظه صفر، من بعد نجمعهم ونحي منهم ال 588، وهذا اللي عملناه. تابعوني كيفاش باش نعملو. 185 750 تاع العام الاولاني في ال table 2، في ال coefficient الاولاني نتاع ال table 2، بعد 185 750 كيف كيف في ال table 2، باش تعملوا ال coefficient الثاني. Donc نعاود نفكركم في ال table 2، ها هو ال table 2 ريتوها، كذا ال coefficient الاول تاع العام الاول، هذا ال coefficient تاع العام الثاني، ريت كيفاش قاعدين نعملوا. بعد باش تاع العام الثالث، خاطر باش ننتقلوا للعام الثالث، هذه 149000، هذه تاع العام الثالث كيف كيف تضربها في ال coefficient تاع العام الثالث، وهذه تاع العام الرابع 194 زاد باش تضرب زاد في ال coefficient تاع العام الرابع. بعد نجمعوهم الكل مع بعضهم ونحي منهم ال I zéro اللي هو 580. لكن ما ننساوش حاجه، اللي في العام الرابع هنا عندي مداخيل من نوع اخر. اللي هما ال valeurs résiduelles. العام الاخراني عندي une valeur résiduelle. اش معنى valeur résiduelle؟ قيمة متبقات. احنا المشروع نتاعنا على 4 سنوات، لكن احنا l'investissement durée de vie نتاعو 5 سنوات. نعاودو نرجعو l'énoncé باش نعاودو نذكروها الحكايه. Donc بالنسبة لل projet 2، قال لك durée de vie 5 ans. Donc هو durée de vie 5 ans، normalement ال 508 هذه مش تقسم على 5، هكا هي déjà تقسمت على 5، amortie sur 5 ans، لكن احنا مش نستعملوها كان 4 سنوات. Donc في العام الرابع باش نفرطوا فيها، باش تجيب لي amortissement قيمته 116. لكم على 116 خاطر احنا هي مو utilisée، هي l'amortissement تاعها في العام 116 هكا ولا؟ اللي هو 580 على 5. باهي، وال durée de vie احنا بتاعنا 5 ans، لكن احنا l'utilisation 4 سنوات. Donc باش نستعملوا ال formule تاع petit a VCL، باش نستعملوا ال formule تاع ال VCL est égal petit a l'annuité d'amortissement fois n moins p. نذكركم فيها ال formule هذه، l'investissement هي valeur d'origine moins somme des amortissements، معناها قيمة التجهيز الا ال perte totale بعد الاستعمال، اللي هي ناخذ العام خساره، معناها اللي هي l'annuité d'amortissement fois n moins p. n هي durée de vie و p هي l'utilisation. هنا 5 moins 4 تو نلقى القيمة المتبقات، valeur comptable nette، القيمة المتبقات. هنا القيمة المتبقات باش تلقاها 116، معناها نفضل من قيمتها في العام الرابع 116. واضح؟ كيفاش تسمى valeur résiduelle. في العام الاخير معناها à part 194 اللي مش نربحوهم منها، فهمتني ولا؟ بتاع المشروع، زيد من فوقها باش نربحوا منها 116، خاطر باش نبيعوها باش تجيب لي valeur résiduelle 116. ال 116 اللي placée في العام الرابع، donc كيف كيف نعمل لها actualisation بال coefficient تاع table 2. كيف كيف عملت لل 194 ضربتها في ال coefficient تاع table 2، كيف كيف 116 باش نضربها في ال coefficient تاع table 2. هذايا donc نلخص. Donc عندنا 4 actualisées، 1، 2، 3، 4، هذوما les CAF actualisées، ال somme نتاعهم moins I zéro plus ال valeur résiduelle actualisée، القيمة المتبقات، معناها المداخيل اللي مش تجيني من التفريط في التجهيز في العام الرابع، زاد نعملوا actualisé نرجعوا للحظة الصفر، donc تعطيني 99,000. Donc هنا ال vanne هذيا elle est plus grande que la vanne 1. Donc le projet 2, il est plus rentable. Il est à choisir selon le critère de la vanne. لكن تو نشوفوا le projet 2، est-ce qu'il est plus risqué ou non؟ Donc هنا مش تعديو les niveaux de risque. نحطوا les CAF نتاعنا constantes. Donc هنا ال projet 1 عنده CAF constante 192 و500 على 4 سنوات، نحطوا les CAF نتاعنا. في ال projet 2 donc نحطوا les CAF نتاعنا، ال 185 هذوما، 194، 94 حطيناهم، وتلاحظوا هنا 310 في العام الرابع. علاش؟ خاطر في العام الرابع les flux، معناها المداخيل، باش تجمع هذوما زوز مع بعضهم، 194 مع 116 يعطيو 310. بعد نعمل flux cumulé، donc نعمل 192 و500 مع 192 و500، في اخر عام الثاني باش تحصل 310، زيد 192 تحصل 597، زيد 192، في العام الرابع تحصل 770. تويك بالنسبة لل projet 2 كيف كيف، 185 زيد 185، بعد زيد هذه تلقى 500، زيد 310 تلقى 800. OK، هذيك باش نتعداو لل délai de récupération، كيفاش باش تحسب. نبداو بالاولين. هذه مادام ال CAF constante، ال CAF constante، نجم نستعمل طريقه سهلة اللي هي التالي، باش نعمل ال valeur تاع ال P1 اللي هو 560 نقسمه على ال 192 و500، اللي هو شنو؟ هو المداخيل نتاع السنة الواحده، هو ال CAF نتاع السنة الواحده. Donc تعطيك 2, معناها 2, donc je retiens le 2 هكا اللي هو 2 ans، و 0, كي نضربها في 12 تعطيني 10 mois، virgule. ال virgule كي نضربها في 30 تلقاني 27 virgule، نكمل نهار تطلع 28 jours. Donc délai de récupération، c'est 2 ans، 10 mois et 28 jours. DRC donc تاع ال projet 2، كيما علمتكم، donc انت عندك l'investissement، ال I 0، ال I نتاعنا نتاع ال projet 2 قلنا 580. قداش نقعد من عام باش نرجع ل 580؟ عام ما يكفيش، اثنين ما يكفيش، ثلاثة ما تكفيش، donc ثلاثة وشوية، trois et quelques. ال et quelques كيفاش تحسب لك؟ تاخذ 580 l'investissement وتنحي منه ال 565، معناها وين حبسنا في العام الثالث. احنا قلنا 3 سنين وشوي، donc هي 3 سنين ما يكفيش، donc تنحي نتاع 3 سنين لك 565 يعطيني sous-ensemble. معناها ايش معنى sous-ensemble؟ معناها اللي مش ندخل به في العام الرابع هيك، ونقسموا على ال CAF نتاع العام الرابع 310، 310 وتضرب في 360، والا تنجم تضرب زاده في ال 12 كيف كيف، لكن تضرب 360 تعطيك 16 jours، donc 16 jours et quelques. Donc تسكروا، donc 3 ans et 17 jours. Donc اش تلاحظوا هنا؟ تلاحظوا اللي ال délai de récupération، المدة نتاع استرجاع الاستثمار نتاع الاستثمار الثاني اطول من الاستثمار الاول. Donc الاستثمار الثاني 3 سنين، الاستثمار الاول عامين. Donc le projet 1، il est moins risqué. Donc projet 1 est à choisir des plus courts، moins risqué، اقل خطوره. واضح؟ Donc هنا نجمو نلخصوا اللي projet 2 plus rentable. خاطر علاش؟ ال projet 2 ال VAN نتاعو اكبر، donc projet 2 à choisir خاطر ال VAN نتاعو اكبر، لكن au niveau du risque، le projet 2، il est risqué، يقعد 3 سنوات وشويه، donc il est plus risqué. Donc هذوما les deux choses à retenir، فهمتني ولا؟ بالنسبة لل choix d'investissement، donc les deux critères اللي نختاروهم في ال choix d'investissement هما le critère de la VAN وال critère DRC. DRC، donc ال VAN شفت كيفاش نطبقوا ال formule نتاعها avec deux exemples، DRC avec deux exemples، شفنا كيفاش نطبقوا ال formule نتاعها. Donc si jamais des questions، بالنسبة لنا احنا تويكا ال cours نتاع choix d'investissement، c'est terminé. شكرا. Donc si jamais il n'y a pas de questions، on va quitter.